أهلا بكم جميعا. أتمنى تكونوا بخير. في الفيديو ده هقدم لكم دليلا نهائيا لربط ومزامنة الساعة الذكية بتاعكم بموبايلكم الأندرويد. في البداية نصيحة مهمة: لو أنتم عارفين تطبيق ومحملينه عندكم، امسحوه ونزلوه من جديد عشان تمشوا معاي خطوة بخطوة زي ما هعمل في الفيديو بالضبط. تحميل تطبيق: لو مش عارفين التطبيق الصح، دوروا في الساعة على كود QR كود، هتلقوه في القائمة الرئيسية أو الإعدادات. صوروه بكاميرا الموبل، هيفتح لكم صفحة التحميل. اختاروا بلاي ستور ونزلوا التطبيق. أذونات الموبل. بعد ما التطبيق ينزل، ما تفتحوش دلوقتي. تأكد إن البلوتوث والجي بيس في موبايلك شغالين. بعدين دوسة طويلة على أيقونة التطبيق واختار معلومات التطبيق App Inf، وبعدين اختار أذونات التطبيق Permissions. من هنا فعل اختيار الموقع والأجهزة القريبة والكاميرا أو الاستوديو. أول دخول للتطبيق: بعدما تضبط الأذونات، افتح التطبيق ووافق على شروط الاستخدام. لو طلب منك تعمل حساب، دور على كلمة دخولك زائر كاست عشان تخلص بسرعة. ممكن يطلب بيانات زي الطول والوزن والسن، ودي مهمة عشان يكمل عملية الربط بين الساعة والموبايل. ربط الساعة: بعد ما تخلص الإعدادات، ادخل على كلمة أنا مي أو الملف الشخصي، ودور على ربط الجهاز. هتظهر لك قائمة بالأجهزة. لو مش عارف اسم ساعتك، هتلقيه في إعدادات الساعة تحت كلمة معلومات إنف. لو ساعة مش ظاهرة، لو بتدور والساعة مش ظاهرة في القائمة، أنصحك تعمل إعادة ضبط مصنع فاكتوري ريسيت للساعة. هتلقي الاختيار ده في الإعدادات أو القائمة الرئيسية. أول ما الساعة تفتح تاني، جرب خطوات الربط وهتظهر لك على طول. تفعيل الإشعارات: دلوقتي هنفعل التنبيهات. دور على اختيار رسائل أو إشعارات أو حلقة التحكم. ادخل وفعل أي تطبيق محتاجة، وممكن يطلب منك تحديدا الوصول للإشعارات للموبايل. وافق وادخل فعل الزرار اللي جنب تطبيق الساعة زي فيت برو. بعدين ارجع للتطبيق وشغل البرامج اللي محتاجها تاني. خلفية الشاشة: دور على كلمة ديل أو واتش فيس أو خلفية الشاشة. اختار خلفية مخصصة كاستم، واختار تحديد صورة. هيفتح لك الاستوديو. نقي الصورة اللي تعجبك ودوس تثبيت. ملحوظة مهمة: لازم ساعة تكون مشحونة كويس، وأنك بتابعت الصورة عشان ما تفصلش منك فجأة، لأن ده ممكن يؤثر على الساعة ويخليها ما تفتحش تاني. لو الفيديو كان مفيد ليك، هكون شاكر جدا لو اشتركت في القناة وكتبت لي كومنت. تحياتي ليكم ونشافكم في الفيديو اللي جاي.